واحدة من أصعب الحلقات وأكثرها حساسية. ما هي بتقل أدبها. امشي ومش امشي. في شوارعنا في مواقف بتحصل كل يوم. طب يا خلاص يلا يا عم يبقى امشي. يا عم انا بقول لك شايف. مواقف ممكن تعدي الست وقفت والراجل عدى. وممكن تغير حياة حد. وانا اتحدف عليكي ببتاع انت مش شايفه نفسك اصلا. بنت ماشية في حالها وفجأة تتحط في موقف صعب. تقلان علينا ليه طيب؟ قضية مجتمعية كل يوم بنشوفها في الأخبار، بنشوفها على الإنترنت. ظاهرة التحرش. قضية التحرش. قررنا إن إحنا نشوفها كتجربة حقيقية بتحصل قدامنا ونشوف الناس هتتصرف إزاي، لأن الناس بتقول دايماً إن التجربة دي الناس بتبقى سلبية في تصرفاتها لما بتشوف راجل بيتحرش ببنت. السؤال مش هيحصل ايه؟ هو عشان ما فيش حد واقف يعني؟ السؤال مين هيقف؟ فقررنا إن إحنا نشوف النهاردة في الاختبار الناس هتتصرف إزاي لما تشوف ده بيحصل قدامها. خليكي زي ما انت يا رنيم، ها مكانك كويس. ادخل يا سامي. ايه ده؟ حط ايدك على العربيه كده واديها واحده. ننوسي العسل، انت مش مكانك فوق الشجره مع العصافير. عصفورة ايه ده؟ ده ضاربين ميك اب وعاملين حاجات حلوه، احمر واصفر واخضر. ما تيجي اخرجك خروجه حلوه، ما تيجي نروح اي حته وما نرجعش، وربنا ما عايز ارجع، صدقيني ما عايز ارجع. ايه الميك اب الحلو ده؟ استغفر الله العظيم يا رب. يا سكر استغفر عسل. الله العظيم. لا بجد انت انسان مستفز. هو في ايه على الصبح؟ كلمتك؟ هو انا كل شويه سبتك من هنا تيجي ورايا؟ انا مش فاهمه في ايه. انا كلمتك؟ لا ده انت عبيط بقى، يعني انت كل ده ما كلمتنيش؟ كلمتكيش بعد هو إذنك. عشان ما فيش حد واقف ما يعني؟ كلمتكيش بعد اذنك. لا مش ناقص اعرف على فكره، انت ممكن تتفضل. يا ست بتعرف عليك، انا كلمتك. لا ده انت بجح على فكره الله. لان انا طنشتك مرتين وانت مصر برضو. هو في ايه؟ انا مش فاهمه. مالك في ايه؟ هنخرج سوا. لا اله الا الله. الله. اتكل على الله. شوف انت رايح فين. انا كلمتك ما وانا تعمليش مش همشي، شويتين انت اللي لنفسك. هتمشي على فكره. ما تعمليش شويتين لنفسك. انا اللي بعمل منظر لنفسي. ما تبص لنفسك الاول. اتكلم عدل. يلا اتكلم يلا بطريقة أحسن من يلا كده. يلا انت اللي يلا غلطان. يلا بس. والله لا فرج عليك الشارع لو ماشي. نطقت تاني. يلا هو شو على الفاضي يعني؟ واحده ست دخلت تحوشها. لا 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 اصل قليل الادب. يا والله العظيم روحي قليل شوفي بس الأدب. الميك اب اللي انت حطاه ده بس. ميك اب ايه اللي حطاه؟ انت مالك اصلا؟ روحي يلا. وانا اتحدف عليكي ببتاع انت مش شايفه نفسك اصلا. ما انت عمال تكلمها الله. انت تعكسها وبعد كده تقول مش شايفه نفسك. هو ايه؟ كلمتهاش يا فندم. لا كلمتها. لا يا فندم ما كلمتهاش. لا ما كلمتهاش. افتحيني يا فندم. ما عملتش إنسان حاجه. كذاب. الله ماشي شويه قدام. الله. ما ترباش. احترمي نفسك. انا اللي احترم نفسي. هو ما يعني انت اللي متربيه طب بلبسك ولما ده؟ حلة؟ يعني انت اللي متربيه بلبسك ده؟ ماله لبسها؟ مش كلمتك. ابعد عني. ايه يا فندم في ايه؟ صاحبتي ما كلمتهاش يا فندم. ايوه طيب معلش. انت بقول لي اصلا أيوة. انا انت- كلمتك. ايوه انا واقفه في حالي وانت جاي ما ترمي بالك كلمتك. عليا. انت تعملي في نفسك ايه؟ بني ادمه. طيب خلاص. انا مش بني ادمه. طب ولما اجيب لك الحكومه دلوقتي؟ خليكي بس في شكلك ده، خليكي في الميك اب اللي حطاه. طب وانت مالك شايفة ومال حضرتك شكلي ومال الميك اب اللي انا حاطاه؟ مالكش يلا دعوه. يلا امشي بص في وشك. واحد عدى من النص من وسطهم. الست وقفت والراجل عدى. خليكي بس في الميك اب اللي انت حاطاه ده. والله هجيب لك البوليس والله. ليه يا فندم؟ بأمرت هلبسها ايه؟ لك. بأمرت ايه يا فندم؟ انا اجيب لك الاسم حالا. هاتي اللي حضرتك تجيبها. ما عملتلهاش هجيبهولك. حاجه. الله. لك انا شايفك انت عمال تعكسها. عملت ايه؟ لا هي اللي عامله شو يا عم، هي اللي عامله شو يا عم. شوفي حالك شوفي حالك شوفي حالك شوفي ايوه حالك شوفي انسان مش حالك. مقدر. انا هعمل شو لنفسي عشانك انت؟ ايوه هو انا اعرفك؟ عكسك. ايوه ماشي. ايوه سمعته. وانا معديه سامعاه. ايوه. ما عملتلهاش حاجه. في ايه في بص بيقول عليا ايه؟ في ايه؟ بيعرف. تعالى وريني هتعمل ايه. بتعمل ولا تفهمش ولا تفهم حاجه. هو قليل الادب. طالعه على الفاضي ولا عملت لك حاجه. بنكلمك. ولا عملت لها حاجه. وانا اتحدف عليك ليه؟ انت بتاعي انت. خلاص بقى معلش. الله. انا بتاعت ايه؟ انت باينه من الارض اصلا. انت مالك؟ جامد. خلاص انت كده. انت فين عربيتك؟ محمود. ده عربيتك؟ لا. طب خلاص طيب. انا عملت لها حاجه؟ اه جامد. اه ما هي اللي بتقل ادبها. اه يا عم انا ما كلمتهاش. ابعد عنها. يا عم انا ما طيب كلمتهاش يا انت انا عم. شايفك واقف هنا عمال ما تعكسها. طب يا عم عملتلهاش حاجه خلاص يا روح عم. هناك يا عم انا وسيبها. كلمتها. يا عم انا بقول لك شايفك. هي اللي بتعمل شو على الفاضي. شو يا الله. عم احترم نفسك. روح الله. انت بعيد وخلاص. مش شايفه انت عامله في نفسك يا ايه عم خلاص اصلا؟ انت مالك بيها يا عم. الله. بالميك اب اللي انت حطاه دوت وبالدنيا اللي انت حطاه ده. ما هي اللي بتقل ادبها. فرقتش عنها. ما هي اللي بتقل ادبها. طب انت بتغلط ليه فيها انت دلوقتي؟ بتغلط فيها. انت ما كلمتهاش. انت عمال تقول لبس ومش لبس. يا عم انا ما كلمتهاش. طب يا خلاص يلا يا عم يبقى امشي. ما كلمتهاش يبقى امشي. ايوه قول له ايوه لبسها بولفت. يا عم انت مش شايفها عامله ازاي؟ الله. ماشي عامله ازاي ايه؟ انا مش فاهمه. ايوه يا عاملة عم ازاي؟ ايوه لبسك وحش. ماله يا حبيبي لبسي؟ الله.
بقول لك يا صاحبي يا عم ولا كلمتها ولا عملت لها حاجه يا عم. يا عم ولا كلمتها ولا عملت لها حاجه يا عم. يا عم ولا كلمتها ولا عملت لها حاجه يا عم. يا عم ولا كلمتها ولا عملت لها حاجه يا عم. نفسك عشان خاطر يا عم انا ما عملتلهاش حاجه يا عم من غير ما هي مش بتبلع عليك يا صاحبي. لا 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 هم الايام ديت بقوا يعملوا كده وخلاص. ما تقولش هم خد بالك لو متسرعين هنضربك. لا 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 هي خلي بالك معاها حق. صدقني ولا عملت لها حاجه يا نسا واعتبرها اختي يعني اختي ليك. ممكن يا عم اختي وانا هتبقى بالتربيه دي يا باشا انت انا بكلمك رد عليا. طب ما انا برد عليك. انا بكلمك طب ما رد انا عليا. رديت يا عم خليني اقول لك امشي. ما هي بتقل ادبها. ما هي بتقل ادبها. امشي ومش امشي. هي بتقل ادبها. لولا الناس على فكره كنت عرفتك مقابل. علشان هي بتغلط. عشان هي بتغلط. هي بتغلط. عملت مش ايدك. بنصور كاميرا. بنصور كاميرا. يا جماعه في ايه؟ ايه اللي حصل؟ احلى رجاله. ايه الاخبار؟ اقسم بالله والله احنا جايين والله كنا جايين نضرب بصراحه. يا رب الجونه ورديت كنا اضربه. رايحين جايين نضرب. يا عم بالراحه يا عم. عامل ايه؟ كله تمام؟ يعني انت فظيع والله. والله ده انت فظيع. لا جدع لا والله انت فظيع والله. بس هي بتقل ادبها. بس صور يا عم. بس يا عم هدي اعصابك استنى سيبهولي. خلاص يا عم ايه يا عم؟ مش كده كده. هو ده اللي احنا عايزينه كده كده. ان يبقى في رجاله واقفه بتدافع عن اخواتها. هو ده الصح. انا شايفك عمال بتاخده بعيد. باخده بعيد مش عايز. طب انت عايز ايه؟ طب انت عامل معاك الرجاله. انت حاضر الحوار من الاول ولا انت كنت معدي؟ اه كنت معدي لقيتهم بيزعقوا وبتاع فسمعت ان هو بيتحرش بيها مش عايز يمشي فده ضايقني بس. انت كنت شفتهم وهو انا كنت قاعد في العربيه هنا مش شايفه الصراحه فجيت وقفت هنا في نص الطريق فلقيت فيه عربيات وكده فركنت فشايفه عمال اقول له امشي هو مش عايز يمشي ومش باين عليه اي حاجه يعني. انت عارف التاكسي بتاعك؟ وقعدت الرجاله بقى ازاي بيت خلي بالك انت شفت اللي بيحصل؟ ما انا بعت السواقين. انت ما بتمشي ليه؟ طب اصبر 5 وكان هيتضرب. انت اللي ما بنديتي بقول لك خلاص. والله ايه اللي شدكوا في الموضوع ده بقى؟ لا اصل ما ينفعش يعني في بنت واقفه وعمال يتريق على لبسها ومش لبسها. المفروض هو يبقى مصر يعني عارف الحمد لله. ان في 50,000 واحد هيوقف معاه. المهم انا شفت حضرتك يعني من اول ما الموقف حصل وانت معاها وما رضيتيش تسيبيها كانت الدنيا ضلمه. ايوه فيعني ما شاء الله عليك وبعدين تطلبي النجده صح؟ حاولت طلبت مرتين ما جمعش معايا. مش تبعك اصلا مش معايا. لا مش معايا كانت بتدافع عنها. جنبها لقيتها شافت الموقف وده الصح. ربنا يخليك والله وشكرا ليك. انا لو كنت سبته شويه كنت عملت ايه بقى؟ هي كانت قربت كده كانت هتضرب بس هي لقيتها ماشيه فقلت خلاص هي مش ايه. هي مش بتقول لي هو حصل ايه هو ايه اللي حصل؟ لسه متضايق منه لحد والله العظيم لسه متضايق منه والله. لسه متضايق منه. تخيلت اللحظه طبعا دي ممكن تبقى اختك يعني. اكيد طبعا هو ما حدش يرضى اصلا ان حد يحصل معاه كده في الشارع. حقيقي. بس فلا كان الموقف مش حلو خالص. كان الموقف مش حلو فكان لازم نتدخل يعني. هي خلاص عماله تتكلم وهو يمشي ويرجع تاني ويمشي وانا ضربتك حقك عليا. لا جدع ايه الاخبار؟ كله تمام؟ ضربتك حقك عليا. لا شكرا ليك والله. فكان ده اللي لازم يحصل يعني. شكرا ليك احلى رجاله ماشي مع السلامه يلا بينا. شكرا للرجاله. بس انتوا طيبين. ايه رايك بقى النهارده في اللي حصل ده؟ والله انا اتبسطت برياكشن الناس. يعني خلينا نتكلم على الحاجات الايجابيه. لا بجد يعني كويس ان بقى في وعي، كويس ان بقى في تصرف. اول ما حد يحس بخطر على البنت او اي حاجه يبتدي ان هو ياخد اكشن، اللي يكلم الشرطه واللي يبتدي ان هو يحميها. كنت خايفه النهارده ما حدش يتدخل؟ يعني كان عندك وانت داخله الحلقه كده بتفكري كام في الميه مثلا في ناس هتتصرف وفي كام في الميه ناس الحقيقه. وكنت كمان بحاول على قد ما اقدر ان انا احط نفسي مكان فعلا بنت تكون في الموقف. فهي يا ترى هتحس بايه؟ يا ترى فعلا هتحس ان هي ما فيش حد معاها؟ ايه اللي هيحصل لما فعلا حد يجي يقول لها حاجه زي كده وتلاقي حد معدي ولا كانه حاجه؟ بس لا الحقيقه الناس وقفت واللي ركن عربيته ونزل. ايه بقى اكتر موقف النهارده يعني تفتكريه كده في دماغك ومش تنسيه؟ الست اللي جت قالت له انا هضربك وكده، حقيقي هي كانت بتتراش، هي معديه ما تعرفنيش، فجاه وقفت قالت له لا دي صاحبتي وانا مش هسيبك وانا هجيب حقها وانت لازم تمشي دلوقتي يا اما هعمل وهعمل. ابتدت ان هي تتراش وتتنرفز بجد. فده حسسني فعلا ان لا احنا بنخاف على بعض، احنا لسه اللي هو لا احنا مع بعض، انت ما ينفعش حد يأذيك وانت في الشارع.